السلام عليكم. اليوم جبت لكم لا غوسيت تاع الخبز تاع البانوي ولا خبز التوست اللي نديرو بيه لي تارتين، نديرو بيه لي ساندويتش، كروك مسيو، نديرو بيه حاجات بزاف وكثره في الصيف، هكا حاجات خفاف هكا. هاد الخبز ديريه في الدار ساهل، يخرج لك كيما تاع برا. هذه الطريقه اللي غادي نديرها اليوم نستعملها طريقه يابانيه، يديروها باش يخرج لهم الخبز تاعهم طري ويخرج فيه واحد لا تكستور سبيسيال كيما تاع برا. نخليكم مع الوصفه ونخليكم مع المقادير ويلا معايا. مقادير سهله بسيطه، ان شاء الله لا غوسيت تعجبكم. في هاد لا غوسيت غادي نستعملوا اول حاجه الخليط اللي قلت لكم عليه، اللي هو ساهل ما فيه حتى حاجه، اللي يتكون من فرينه والماء. دونك غادي ديري غرفيه، ديري فيها 2 مغارف تاع فرينه ونص كاس تاع ماء. عندك 2 تاع الطرق، يا اما ديريها في الغرفيه كيما قلت لكم وكيما راني دايره انا وتحطيها في الميكرووند 30 ثانيه، يا اما الا ما كاش عندك الميكرووند ديريها في الكاسرول، ديري 2 مغارف تاعك تاع الفرينه ونص مغرف تاع الماء وتسيي باش طيبيها فوق النار حتى اللي تولي في هاد لا تكستور، وتخليها تبرد دو كوتي هكا، وتخليها تبرد دو كوتي. ودروك نروحوا للعجينه تاعنا برينسيبال اللي فيها نسحقوا 450 غرام تاع فرينه. كيما غادي تشوفوا دروك 450 غرام تاع فرينه، ونزيد معاها مغرف كبيره تاع لا بودر دو لي ولا بودره الحليب، نزيد معاها شويه تاع الملح، كل واحد على حسب الطريقه تاعه ولا على حسب الذوق تاعه. نزيد معاها 2 مغارف تاع سكر الا بغيتي ديري حلو، ولا بغيتي ديريه بوغ لي ساندويتش نجمي ديري غير مغرف كبيره تاع سكر. غادي ديري نص كاس تاع الحليب دافي، حبه بيض، مغرف تاع دهان ومغرف تاع خميره تاع الخبز. هنا باش نعطيكم نصيحه، نجموا هذيك الخميره تاعكم تذوبوها ديريكتومون في الحليب، تخلوها تذوب وتتفاعل، الحليب يكون دافي، تخلوها تذوب وتتفاعل ومن بعد تخلطوها مع الخليط تاعنا تاع الخبز. هكا غادي نديروها تنعجن، يا اما تعجنيها بلو غوبو ولا تعجنيها بيدك، هي عجينه فاسيل. دونك ديريها تنعجن ومن بعد نزيدو عليها هذاك الخليط اللي غادي يعطيها طراوه، وتنجمي هاد الطريقه تاع هاد لا فارين هادي والماء تنجمي ديريها في كاع المعجنات اللي تنجمي ديري تبغي ديريهم، باغ اكزومبل بيتزا، تبغي ديري لي بريوش. هاد الطريقه غادي تعطيك خبز طريه ولا لا بات طريه. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا لا تيكستور تاع الخبز، انا هنا دات لي واحد 5 دقائق تاع عجين. كيما نتيا الا عجنتيها بيدك تنجم تديلك حتى 7 دقائق 10 دقائق، ماشي حاجه زعما. ومن بعد موراها غادي زدت ايطاليتها على لو بلان دو طرافاي، عجنتها شويه ومن بعد غادي نديرها ترتاح اول مره. لا بريباراسيون تاعها كاع كومبلي، ما تديش وقت بزاف زعما، الوقت اللي تعجني فيه وصاي وتحضري المقادير. دونك انايا هنا درتها دو كوتي، غطيتها بالفيلم اليمونتير كيما شفتوني باللي مسحت لو بول بالزيت باش هكا يعاونها شويه تطلع لي بالخف، ودرتها واحد 45 دقيقه طلعت لي. ودروك غادي نقلعها من لو بول. كيما هنا انا كي كنت دايره الزيت في لو بول، كي دروك راني باغيه نيطاليها فوق لو بلان دو طرافاي، ما غبنتنيش، ما درت لها لا فرينه لا والو. من نتيا الا ما درتي لهاش لا فارين بلوتو الزيت، هذه حاجه اختياريه، تنجمي دروك في لو بلان دو طرافاي ديري لا فارين باش هكا ما تغبنكش كي تبغي تايطاليها. دونك تايطاليها وتدوريها كيما لو غولي، دوريها على روحها كيما لو غولي وديري ان بودا، وهذاك لو بودا تحطيه فوق لو مول تاعك. كيما انا هذا خيرت لو مول تاع الكيك، هذا لو مول تاع الكيك. الا عندك لو مول سبيسيال تاع لو بان دمي ديري لو مول سبيسيال. هذا
لو مول درت له لو بابي كويسون هكا ما تغبنيش من بعد كي نبغي نقلعها وتكون طيبه. ابخي واحد 45 دقيقه واحده اخرى خليتها و درتها دو كوتي في دو كوتي، ووجدت الحليب تاعي. جبت الحليب وجبت البانسو وراني نمسح فيها هنايا بالحليب. كيما تنجمي تمسحيها بالحليب والبيض، صفار البيض ديري خليط، كيما تنجمي ديري غير بصفار البيض، هنا عندك الاختيار. دونك انا كيما راهي هكا شعلت النار، الغاز بلوتو الفور، شعلته 180 درجه وخليتها تطيب لمده بين 25 حتى 30 دقيقه. وإلا عندك المروحه في الفور تنجمي تشعلي المروحه. وهنا بعد ما كملتها وريت لكم قطعت الخبز. هي خبز سهله ديريها في لي ساندويتش، مازال غادي نعطيكم لي روسيت بلان دو روسيت على بها. وجدت لكم هاد البان دمي باش يكون عندكم هكا تلقاوه واجد في الدار كيما تاع برا. هكا قطعتها هنا كان ديجا حاميه، كي تبرد تزيد تولي شاده روحها اكثر. هكا نوري لكم فيها، ما نبغيش نلعب بالخبز بزاف مي باش هكا تحسوا موراها كاع كل واحد دا ان بتي بو. المهم ان شاء الله تعجبكم لا غوسيت، ما تنساوش ديروا لايك، ديروا اشتراك، ومع السلامه.